انت ولا مش انت؟ ودي هو بالرسمي هو. هو من غير ما تسلق. هو. يطيح في الاحكام، يطيح في الاحكام. نعرفكم، نعرفكم. عليه تمرد. تمشي على روحك، تختار ورقة وتمشي هكا هاو. عليه تدرب وتنفض علينا كاراتيه وتايكواندو خاطرك طويل. بس ايه في الموضوع، احكي معاه. تختار معنا حكم اليوم وباش تختار شكون باش يعمل، شادلي ولا امين ولا فهد. انا باش نعمل له مساج. اخو ورقه، اخو ورقة واختار. ليه صح؟ انا باش نعمل لك مساج باش ليه؟ يختار يا باش ما شيخ. تختارنيش. ليه؟ ايه بر ايه، شبيك ماكش لابس الكمامة ساعة؟ فهمي بالله. شجع العباد يا باش ليه ما ما مش ليه مش شجع تشم في شجع العباد باش ما يلبسوش الكمامة هكا. تو انت تحب لا. تخرجنا تحرش. هذا حقكم يعملوه. اقرا ساعة. ما نعرفش نقرا بال anglais يعني صح. anglais. امشي طفل محليه، قول له محليه سروالك، فما منهم تاع رجال. يا اخي ما عندكش فيسبوك؟ ما عنديش فيسبوك. عندك انستغرام؟ ليه ما نستعملش. عندك سناب شات؟ لا. مربي حمامه في الدار تبعث فيها في الرسائل. معزة. اختار شكون يعمل الحكم. شكون يعمل حكم؟ اللي هو. من هذا ثلاثة هو. يعجبك بالحق. توا نروح بيك. هاي هاي، السلام عليكم خويا الغالي، لبس عليك. السلام حسام، بالله سامحني، يعجبني سروالك. يا عايشة. فما من تاع رجال؟ لا فمش منه. فماش؟ فما كان تاع بنات؟ فماش taille كان تاع رجال كان مع جملة؟ تنجم تشوف لي par commande خذيته ولا كيفاه؟ ها؟ ليه نحب منه خاطر نتاع رجال انا، ذاك عليه. اي هو ما فمش منه. ما فماش منه؟ ليه نتاع رجالك؟ تعطيني سروالك باهي؟ اي شنو؟ ها؟ تعطينيش؟ باهي يا سي روح، اما كان غالي قل لي، راهو عادي معناها ناخذ. كان غالي عادي ناخذه راني. كان غالي ناخذه عادي راني. شنو تو؟ كان غالي ناخذه. اي شنو التسويق تو؟ شنو اللي تفليم؟ عجبني السروال، فيها عيب الحكاية؟ يعجبكشي؟ يدي عجبني السروال. كلمني. عجبني السروال، كلمتك انت انا كلمته هو. انستك بيه. اقربوا لبعضكم شويه، فيكم هكا بعاد يا لا يجاوب حداك الاولاد خاف عليكم. ديك خليتني مشيت، يدي ما تسمعش كلامه منا يجا. حلها نقراها. تحط كيت وتبدا تغني في الشارع. هو لازمك تختار انا ولا زوز انتوما كهوا ما بيناتكم، علاش مش هذا؟ سلكتها. OK انت. ديرك amour ça fait plaisir. تاني عمري ماذا بيا بالنبني c'est pas facile. برا تعدى بابا، ما توعلش، عندي وعدة عزيزة عليا. واي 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 بكيتيني جرحتي قلبي، ديرك amour. برا حبيبي تعدى، برا ربي معاك، بر سلام بابا. السلامة يا اخوي. لاباس عليك؟ لاباس الحمد لله. الامور مريقله؟ لاباس مريقلة. قبل ما نبداو الساعة لازمك تصلي على النبي. صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد واله وصحبه. اللهم صل وسلم. اللهم ما يصلي على اله وصحبه. اللهم صل. بابا اختار اما لحظة برك، لازمك تصلي ساعة اللهم صل. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه. شنو هو الورقة هذه؟ كيفاش اللعبة؟ هذه حكم تو باش تقراها قدام الواحد. كلمة شنو؟ كلم واحدة، كلم قل لها واحدة، صاحبني، قل لها وكان قالت لا افهم بالبكاء. معناها باش تكلم واحدة انت توا باش تقول لها صاحبني، كان ما حبتش وباش تولي تبكي. انا ما نجمش. تنجمش تبكي؟ لا لا، ما نجمش. لا، نفدلك معاك، هو باش يعملها. هذيك حاجة اخرى. لقصة تقول نحب نصاحبها. شكون؟ صاحبني انا. انا؟ صاحبني انا. فين وفين؟ علاش؟ حتى عندي. اي normal، صاحبني انا. لا والله انت بطل. شوفي. بالرسمي نحكي معك. وين الكاميرا كاش؟ وين وين الكاميرا؟ وين الكاميرا؟ عليه ما تصاحبنيش انا؟ بيبقى نمشيو حاجتي بها. بيصير شوي امين. طيب يا اخي، انا عليه ما تصاحبنيش؟ هي بتحبني نصاحبك ونصاحب صاحبي فرد وقت، معناها مش تبي صاحبي كيف تعرفوها؟ صاحبك شو اسمه؟ اخي نحكي معاك كنت احكي مع العباد هكا معناها. لا والله caméra cachée. إيه، caméra cachée، وحدي انا، وحيد انا. شفتك شفتك، عرفت، c'est moi جاكبي. لا سي المريض على اليوتيوب. ريتها قرعة سامي الفهري هكا. امشي شنيا؟ كبار في العبر. واطلب منهم numéro. محليها الفازة. اه، تعملها انت مالها. هاي نبداو بك انت مالها، اعطيني هذا numéro. انتم انا مرة كبيرة. إيه، ترنكوشه، تبارك الله عليك. لا يا شكون نايم؟ اختار فهمي ولا مين؟ انتم زوز كهوا. هما زوزيز. حاب نزيدوا انت. انت مالا. OK، ياخذوه تو النساء الكبار يقبلوا بيها زي اي. ايه معناها انت. اي، عادش بيه. بالله؟ توا انت يا قلبي. كلم له صاحبته هذا جيت هدو. السلام عليكم حاج، بالله سامحني، واحدة فيكم تنجم تعطيني numéro ها؟ عجبتوني خاطر. والله؟ اه. علاش؟ تنجم تعطيني واحدة فيكم numéro ها؟ علاش؟ واحدة فيكم عجبتني. هاك. اه. تاخذها؟ اه، انا خدت نعرس بها تو. عارفة. آه. والله اجا تعال نزيدو نطبقوا في الموضوع. آه؟ تركزي، اي عاود الموضوع. نجم واحدة فيكم تعطيني فيها numéro ها؟ اي، علاش؟ باش نكونتاكتيها خاطر تبارك الله عليكم معناها. يعني قد امك وولدي اكبر منك، ولد ولدي. عادي اخي، الحب ما فيش عمر يا حاج. الحب ما هكا هكا. تو سمعك ولدي اليوم راه دخلك فيها البوتو. الحب ما فيش عمر يا حاج راه. كلموه يجي، اه يجي. باهي، باش تختار معنا ورقة. نحلها انا. حلها لك انا، تحب. برا عمل بومبا في الكياس وقف الكراب أوبا أوبا أوبا. عاود له، عاود له. برا اعمل بومبا في الكياس ووقف الكراب، يقولوا ما مسكين. برا جي تقول يا ليتني ما وقفت هذه. ربي معاك. لا مش انا قال. توا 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 بومة في الكياس، الولاد كل دوروا بيها هزوها الكياس، هيا معايا في الكياس. عملناها راهو حكم البومبا. It was at this moment that he knew. He fucked up. لاباس؟ هاد شيء défoulement هكاك. هكاك. تمام. قدام الكراب défoulement. تختار لنا اليوم حكم صديقي، هذايا صاحبنا غني عن التعريف تاع فيديو الماكله. اي بابا، باهي، تختار لنا حكم وتختار واحد من ثلاثة رهوت هذوما. باش يختارني انا. شو يعمل هذا؟ نجم ترجع فاستك تلك كسكروتك. تفضل خويا. بسم الله. اقعد بحذا طفلة في القهوة وقولها شبيها ريحة ايوه ريحة ساقيك نتنا. اي سيدي، اي صاحبي. علاش انا؟ علاش؟ فسر لهم علاش انا باش تختارني. حبا فيك، حبا فيك. اي راسي بالحق فما ريحه نتاع ساقين، ماكش انت؟ c'est sûr صاحبتك مال. ترى هز ساقيك لحظة. هز. يا اخي لاباس في راسك انت. الحق فما ريحه تاع غير ساقين عادية معناها. ياسين. بكش ريحه ساقيك انت. ياسين. يا بنتي اسكت خلي عمي. ياسين. ريحه ساقين ياسين. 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 زعما ياسين. بالله سامحني قاوموا. السلام عليكم باب. شميت ريحة ساقين، شميت ريحة ساقين. فما ريحة ساقين ما فهمتش نتاع شكون، ما فهمتش نتاع هي. بالله نحكي بالرسمي قلقتني قاوموا. ريحة ساقيك انت يا. بالرسم ريحة ساقيك انت. لا مش ريحته هو، مش ريحته هو، مش انا شاكك فيك انت. شاكك فيك انت. مش ريحة ساقيك ها؟ بالرسم يا اخي كان انا نشم فيها الحكاية. كان انت ضارب في راسك. بالحق غريبة الحكاية، غريبة. فهمتش فما كاميرا غادي تصور، ما فهمتش شنو هي الحكاية، فهمتش. لازم حكم صعيب بصراحة. زوز لازم زوز. زوز احكي. لا حكم بركة هو باش عليه مسكين وخسر له يسخف. باي امشي لاي واحد اعطيه 5000 بالدينار وكل تحب نزيدك كان قال لك اي كله قل له تضرب. شتا حكم درا كيفاه. تضرب كريمة يا الولاد، قراتها بالغالب. كريمة هذا في صاحبها كريمة بالشوكولاته ماهيش بالفاني. السلام عليكم. شو اسمك خويا؟ شو اسمك خويا؟ ادم. وانت شو اسمك خويا؟ نسأل فيك ما نسألش. شو اسمك خويا انت؟ شو اسمك؟ انا سير راجل صح؟ عم؟ انا سير راجل. سير راجل؟ ايوه. اسمك راجل؟ اسمي سير راجل. ليه؟ خذ. في عندي فلوس. خذ ما يسالش. ترجعنيش عايش خويا. خذ. ايش بيه؟ شو اسمك خويا انت؟ يعني ايش؟ خذ. كل ساعة. خذ. ترجعنيش. خويا المرة الأولى اسمك من بعد. خذ عايش خويا. مش نعطيك دينار في كورونا صاحبي. يطلع ما تدريش عليه. واحد خويا نلبس بابا. انا ذاك علاش عطولي سي راجل. شد. يا ودي مريقة سوا والله مريقة يا ودي توب رجلة راك ضارب فيك يا ودي ليه. normal صح. كملوا عملوا زقاوي اخرين هبطوا دبوزة ماء برا خذوا كرواسون. شنو المشكل معناها؟ فيها عيب؟ ما حتى عيب فيها خويا. يعني خذ عليا خذ مد يدك خذ عليا. وكثر خيرك سوا. يودي عليه يودي شبيه هذا. شي عيطولي انا. يصير راجل. خذ. خويا حط في الكيسة ساعة. تحب نزيدك؟ يودي مريقل والله باش يتعدى. جت عليك صاحبي تضرب تلمة ما تشيخو 5000 هكاك انت ديال. لا انا قلت لك انا باش يتعدى هكاك باش نعطيك 5000 انا صاحبي. يا انا خذيتهم يدي برا خويا يرحم والديك. شقشق عاد واختار وز وبقبق. يمشي الواحد يبدا ياكل ويقعد يغزر له وكيقول لك شبيك قول له باتاتا. باتاتا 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 باتاتا. باتاتا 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 باتاتا. باش يعطيك باتاتا باتاتا. يا باش يعطيك باش يعطيك باتاتا باتاتا. هي يا باش يعطيك باتاتا باتاتا باتاتا. باش يعطيك باتاتا باتاتا. هي باتاتا باتاتا. لا يا معلم اش بيك انت ولدي؟ بطاطا. امشي اعطيك بطاطا. بطاطا. شنو؟ بطاطا بطاطا. شنو فهمتش معنا بطاطا؟ هاني اعطيك بطاطا. بطاطا بطاطا. هاي ها وقول هذاك تعمل. بطاطا بطاطا. بالله اعطيه شوي بطاطا. اعطيك بطاطا. بطاطا بطاطا. يا امشي اعطيك بطاطا. بطاطا. امشي اعطيك بطاطا. بطاطا. تحب هذه؟ بطاطا. يبعد عاد يبعد السبيع. بطاطا بطاطا. شبيك سبيع؟ يا امشي اعطيك بطاطا. بالله اعطيني شوي بطاطا. امشي اعطيك هاي جاي. بطاطا. ها بس اكثر من هذا. بطاطا. اكثر من هذا. ها بطاطا. شد. بطاطا. هكا هو بلا خير. بطاطا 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 بطاطا. ايه بقى ما مثقفة تو على الصباح. بطاطا. هاي ما تزيدش. ما عجبكش تزيد. بطاطا بطاطا. كاميرا cachée. جا اغزر يا شعب، اغزر فاش متسف الطفل حلبت له. ها هو ماشي في train متسف يا حلبت لك راه train l'Espérance وجات تضرب الفلس. تو شكون يعطيك فيها هذايا؟ انا شريت. حمدي المدب. حمدي المدب. امشي لل serveur امشي لل serveur القهوة قول له شنو هي؟ انا تفضل. تفضل خويا. اش تشرب؟ شوية انت على الميكرو صاحبي، زرزخت الميكرو. عاود. امشي لل serveur القهوة قول له تفضل خويا اش تشرب؟ مع السلامة. Ça va؟ شنو؟ نشرب حاجة؟ تشرب انت حاجة؟ شبيك قولي تشرب حاجة؟ تشرب حاجة انت؟ تعرفني شكون انت؟ انت serveur في القهوة؟ دقيقة برك. دقيقة معايا. اش كلمني 97. الو شو اسمها القهوة هذه؟ الرافدية. الو هاني في الرافدية خويا، فما شكون جاي قال تشرب حاجة؟ يدي يجاو للرافدية نتاع لافايات وين جالاكسي مريك هكا تشرب حاجة بابا؟ اي normal تقولي تشرب حاجة؟ انا باش نشرب حاجة معناها. ما غلطتش معاك لو صح. انت بتشرب حاجة؟ عيب هكا يبدا عبد قاعد تجي تقول له اشرب حاجة ما تجيش. تشرب انت حاجة؟ يرحم والديك. شفتها ولا ما شفتهاش؟ بيه صليوا عني بيه ساعة. هكا تقرا انت حكم معناها. باهي OK ها. ايه تقرا الحكم وانت تضحك باهي. يا هادي فماش علاش؟ اقوى défi امشي بوس طفله. عطي المنال تقرا. متعدية وكنت عملها برجولية معلم. اقرا منال اقرا منال. اي بوس طفله مش مشكلة. ايه مش مشكلة منين؟ حتى نبداو نبوسوا من توا مالك. لا مش انا. سيب الطفلة يا عجبكش قدام امها هكاكا. ما فهمش علاش شنيا؟ سيب الطفلة احسن. اقوى défi امشي بوس طفله متعدية وكنت عملها برجولية معلم. وش قال فماش شكون باش يعملها؟ بس انا صلي على النبي قبل ما تمشي. لا مش هو انت مش عمل. Comment tu es jolie. شكون يدها مبروكة؟ انت يدك مبروكة؟ اسأل اسأل واحد تنجم تقاليني اسأل مات. السلام عليكم، نجم نقعد بحذاك؟ يرحم بوك. الجمعة الجاية عندي devoir maths صاحبي. ما نجمش نعمل عليك في حاجة. تقريني étude maths. ها؟ نخدم. فهمتش؟ شنو؟ فهمتنيش؟ فهمتكش؟ نخدم. اش تخدم؟ pâtisserie. حتى تحفظني جدول الضرب. ها؟ جدول الضرب 1 في 1 حافظهم بعدين خاطرني كليت برشا ضرب وانا صغير، ما حبيش نحفظ، تعقدت معناها من ال maths. قرايه نسيتها. ليه ليه، مش قرايه، مش تاريخ ولا جغرافيا ولا عربيه، هذايا باش تقريني juste maths معناتها القواعد، خاطر حسيتك انت بالرسمي. قرايه وال maths ما عنديش. يا ولدي عليه بشوي بشوي، علاش تعور فيا؟ سمعت بيك راهو، انا نعرفك خاطر لهنا سمعت بيك تقري étude maths بالسرقه. كان خايف من الوزارة ولا حكاية معناتها قول لي، مانيش نقول. لا، انا ما نسكتش لهنا الجمله. اي صاحبي، انا شنو نعمل؟ باش نجيب صفر راني كان ما تقرينيش انت. ولا تخلي نعمل. حتى عملية باش شنو هي الاولوية لشكون، للالا ولا للمعاه؟ هي معناتها في الاقواس مثلا حكاية على الطاير هكا. ها؟ ما تنجمش تجاوبني عليه يا خويا؟ كي انت عطاك ربي موهبة باهي في ال maths، في علاه ما تحبش تنورني به؟ ولا فات ما تفهمش. لا، ما نفهمش، انا من ناحية ما نفهمش خاطرني ال maths بالرسمي ما نفهموش. انا اكثر منك، القراية نسيتها. يا ولدي مش القرايه، ما حشيش بالقرايه، maths. القراية ولا الجو هذاك الكل. بلى. ما عنديش معاه جملة. لا، ال maths ما عندكش معناها؟ ما عنديش معاهم، ما عنديش. باهي، physique ما تقريش physique؟ قرايه جمله. جملة جمله. جمله، شوف واحد اخر. باهي، ما تنجمش تكيت لي على القليله؟ تكيت لي، نحط كيت وتكيت لي. شوف واحد اخر. ايش بيك شديت تصيح تو؟ انت يدي قريني. شنو طالب انت تو؟ قريني étude maths. ما نقريش. عليه يا ودي ندفع لك. قد إيه انت؟ يا 60 تخدم، نكمل لك 20 خويا، 80 ها. ما نحبش. خويا شنو هي ما تحبش؟ 80,000 نعطيك، 80,000 في الجمعة قريني maths. تعرف تصلي على النبي؟ اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، ألف ولا شوف يزيد. واحد آخر. 80,000 في الجمعة شوية؟ متكبر على النعمة يا أخي. يا ولدي اسمعني، 80,000. ما تسمعش، أطرش، أسرح على روحك. ماكش تقريني معناتها étude maths؟ معناتها واحد جاي طالب العلم معناها باش تقريه maths معناتها تقول له أسرح. هكا صاحبي برجولية عطيتني بالعور على الاخر صديقي والله. يدي قريني maths يرحم بوك، علاش هكا؟ قريني maths، maths قريني، قريني عايش خويا maths قريني، 1 مع 1 قد ما فيها شيء معناها، الحكاية ما فيها حتى شيء معناها، ما تقرينيش. ايش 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 caméra cachée، ايش ايش.